ازازة مية، يبقى رغي بلا هدف اكيد. تعالوا اقول لكم بقى، انا النهارده كان عندي مشوار دوا. يعني بيبقى من الساعة 12 الظهر، ممكن افضل فيه لحد الساعة 8 بالليل، مش ده المهم في الموضوع. ان انا النهارده آه يعني انا ممكن اروح يعني الساعة 12 اعمل حاجة وارجع تاني الساعة 3، ارجع للمكان ده الساعة 3. فانا بقى كنت طول الطريق محتار، هل افضل قاعدة من 12 بدل ما امشي وارجع 3، ولا اروح اخلص حاجات معينة وامشي وارجع لهم الساعة 3. طب كنت هتمشي من بعد 12 تروحي فين، او 12 ونص؟ هو اكيد مش هروح. انا لو روحت مع الحر ده هفرهد. آه يعني خلاص كده. قلت اروح اقعد في كافيه. بس الفكرة ان انا برضه ما كنتش عارفة اخد القرار. خليني قاعدة هناك ولا اروح اقعد في كافيه، خليني قاعدة هناك ولا اروح اقعد في كافيه، لحد ما وصلت انا مش عارفة اخد القرار. بقيت عمالة اكلم نفسي ده قرار تافه، انت مش عارفة تاخدي قرار اذا كنت تمشي ولا تفضلي قاعدة. فبدأ يشغل دماغي ان انا ليه مش عارفة اخد القرار. ما هو يعني عارفين بقى الدماغ لما تبقى مش لاقي حاجة تفكر فيها. انا كنت كده بفكر انا ليه مش عارفة اخد القرار. المهم طلعت ورحت المكان ونزلت، وانا نازله بقيت بقى متردده انزل ولا خليني قاعده. وفي الوقت ده في القرارات التافهه اللي زي دي والواحد مش عارف ياخدها ولا لا، او مش عارف ياخدها اصلا، بتلاقي نفسك بتميل للقرار الاتقل على قلبك، ان هو انك تفضل قاعد ما تنزلش ولا تروح ولا تيجي. فتقول له انا لسه هروح واقعد وارجع تاني، ما خليني قاعده، مع ان انت نفسيا مش مؤهل انك تفضل قاعد. وهنا وقفت مع نفسي وقفة، قلت عيب بقى، لايف كوتش، ايه اللي انت بتعمليه ده؟ طب انت ليه مش عارفه تاخدي القرار؟ فلما دورت جوه دواخلي النفسيه لقيت ان انا مرهقه نفسيا ومرهقه جسديا. ده رقم واحد. لقيت ان انا عليا لود كتير في جوانب كتير، سواء شخصيه سواء اجتماعيه سواء مهنيا معنويا. لقيت في لود كتير قوي. لقيت ان انا يعني دماغي مشوشة عشان فيها حاجات كتير عايزة تتعمل، في حاجات كتير عايزة تتعمل. فقلت طب انت يعني ده كله هتفضلي قاعدة في المكان ده تزدادي توتر وتشويش؟ لا، روحي اقعدي في الكافيه. هنا بقى تيجي ال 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 الزتونة زي ما بيقولوا. انت دور جواك، شوف انت بتعمل التصرف ده ليه، او انت ليه مش عارف. انا لما دورت عرفت ان انا مرهقة. طب انت مرهقة تفضلي قاعدة في مكان يرهقك من اكتر، او تقعدي فيه فترة اطول، في حين انك عندك فرصة انك تروحي مكان تاني تروقي فيه دماغك. انا عملت كده بقى. انا قلت هروح اقعد في كافيه على البحر، اشرب لي عصير فريش، وايه، اصفي ذهني كده. والقعده على البحر برضه حلو حتى لو شايفه من بعيد. فاخدت الناقه ورحت راح قعدت لي ساعه. فضلت قاعده كده باصه للبحر، بفكر في حاجات، بفكر ان انا في ورايا حاجات بكره عايزه اعملها. ومن هنا رحت ماسكه النوت بوك بتاعتي. حبيبتي النوت بوك دي جميله جدا. بصوا اقول لكم على حاجه، هي نوت بوك عاديه جدا على فكره، مش متقسمه. نوت بوك عاديه جدا. بصوا مفيهاش اي حاجه، بس هي ورقها حلو يعني، وانا بكتب فيها بالعافيه عشان انا مش عايزاها تخلص، لاني انا جبتها من سنتين وما لقيتهاش تاني. وندمت ان انا ساعه ما جبتها ما جبتش كذا واحده. وانا من النوع اللي ممكن يجيب من الادوات المكتبيه والكتابيه آه حاجات حاجات انا
بحب المكتبه اللي بتبيع الادوات الكتابيه والمكتبيه، وبحب المكتبه اللي بتبيع الكتب يعني. آه رحت مطلعاها، وقعدت كتبت ايه بقى الحاجات اللي انا عايزه اعملها بكره. ومن هنا ايضا افتكرت التو دو ليست اللي الناس بقى احنا كنا بنعملها او طول عمرنا بنعملها. يعني انت مثلا عايز تشتري طلبات، تروح كاتب انا هعمل واحد اتنين تلاته طلبات وايه عشان ما تنساش. انا بقى من الناس اللي كنت اعتمد على الذاكره، بس هي الحاجات بقت كتير كتير بقى، حاجات بقت كتير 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 محتاجه تتكتب بقى. يعني الحمد لله الذاكره ما زالت محتفظه شويه، بس لا الحاجات بقت اكتر. يعني قدره الذاكره مع الضغوط مع الحاجات، لا يعني محتاجه تتكتب. فانا قلت برضو بما ان انا بحب كده، ومش هروح اجيب بقى تو دو ليست واحنا خلاص فاضل 4 شهور ولا 3 شهور على السنه ما تخلص، 4 شهور. فانا هخلي دي بقى التو دو ليست بتاعتي. عندي ستيكي نوت كده باشكال كده والوان، احطها واكتب تاريخ اليوم، بس ده بقى هيتعمل بالليل. واكتب تاريخ بكره، وانا بكره بقى هعمل واحد اتنين تلاته اربعه خمسه. اجي بكره الصبح، هي طبعا النوت بوك موجوده في الشنطه زي اي ست معاها نوت بوك بتاعتها في الشنطه، واطلعها اشوف، وابقى عملت لنفسي تو دو ليست. انتوا كمان اعملوا تو دو ليست، هاتوا اي نوت بوك عندكم، لونوها، اكتبوا واحد اتنين تلاته لحد اخر السنه. ومن بدايه السنه ابتدي اعمل لنفسك تو دو ليست لمده السنه بحالها. ايه هدف نفسك توصله لحد اخر السنه، ايه الهدف الشهري، ايه الهدف الاسبوعي، ايه الهدف اليومي. اعمل تو دو ليست زي ما انت عايزه، انا مش هلزمك بانك تعملها بشكل، اعملها بشكل يريحك وبالطريقه اللي تعجبك، وبالقلم اللي تحب تكتب بيه وبالالوان اللي تحب تشوفها. صدقوني حلو. فقعدت بقى قدام البحر، كتبت اللي انا عايزه اعمله بكره واللي هو كتير وغالبا هيتقسم على كذا يوم. ورحت حطيت بتاعتي جنبي كده، وقعدت لي جنب البحر شويه، قدام البحر شويه، ولقيت الميعاد بتاعي خلاص قرب يجي. رحت متصله بتاكسي تعالى خدني، رحت راجعه المكان اللي انا. الخلاصه بقى ان انتوا لما تجيلكوا فرصه ان انتوا تفصلوا دماغكم شويه، افصلوها. شد الفيشه، ما تفكرش. ما دام انت مش هتعمل حاجه غلط، مش هتعمل حاجه حرام، وعندك وقت انك تعمل حاجه زي كده، ما تفكرش. انا كنت هفضل قاعده في المكان اللي انا كنت هبقى فيه، مش هعمل اي حاجه، هبقى قاعده وما بعملش اي حاجه خالص، يا هتكلم في التليفون يا هقعد ابص على الفيسبوك. فكان الاحسن ان انا اروح اقعد في مكان على الاقل هشوف ناس غير اللي انا متعوده اشوفهم كل يوم، هشوف البحر، هقعد في مكان مريح، حتى لو ما بيطلش على بحر ولا بيطل على النيل. هتقعد في مكان هادي تسمع موسيقى هاديه. هتقعد، هتفصل، هتفصل عشان ترجع تعمل ريفريش. وانا محتاجه كنت افصل اكتر من ساعه على فكره، عشان انا يعني الموضوع عندي عالي شويه، محتاج اكتر من ساعه. انا محتاجه اقضي ساعات كتيره قوي كده فاصله. ده كان كده كرغي بالهدف. اشربوا ميه ما تنسوش، كرغي بالهدف. وطبيعي لازم تطلعوا بهدف في الاخر. وبرضه بقول لكم ميرسي على انكم بتستحملوا الرغي بتاعي اللي ملوش اي هدف ولا اي لازمه في الحياه. باي باي.